الباكستانيه هي صدق مريضه، وعلى اساس هي وخمطت براس العالم كل تبرعات، لفت لها بال20 30 مليون بروس الازواج، okay، واخر شيء طلعت كلها كذب. تمام، ما رقعت بوري وما انطرح الزوج بحياتي الا من وحده اسمها ابه ابه على التيك توك، طلعت قبل تقريبا 6-7 اشهر. والله اسمها هاي على اساس خرسه، اول وحده تقشبرت اني من قد ما قلوبنا نظيفة ونصدق، وعلى اساس هي خرسه، انتم العدة تيك توك يعرف بالسالفه، على اساس خرسه وقاعدة بمكان مكسر ويلعب النفس. هي هاي اول وحده خلت هذا الفيلم الهندي يطش، هي هاي سبب طشته، هاي ام ابه ابه هي سبب طشت هاي الحركات مال ذني. هسه ماكو نوفه ومزريفه ودول العصابات اساسهن كلهن ابه ابه، الله لا يوفقها ان شاء الله. طلعت هاي ابه ابه لابسه ملابس مرعبله وعلى اساس هي خرسه ودو ابه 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 ابه، عود يعني تزولي اسد، عود ابه عود اسد، ابه ابه عود على اساس تزولي طيارة. ابه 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 عود لا تدزولي ورد، عود الورد قلع، ما اريد الورد، لا تدزولي. كل حركات كرتونيه، والله سوت بينا مقلب ما حد بحياته اكله غيري. زين، واني كلش انقهر على الناس الفقراء وكلش احب اساعد العالم، الله شاهد ورقيب علي، بس بالخفاء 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 ما احكي. زين، كنت اطب لها من account، سويت هيك account يعني fake، اطب ادعمها بالخفاء حتى لا انعرف، لان انا اي مكان اطب له بالتيك توك اي حساب القى بعد متابعيني بكل مكان راسا يعرفوني، انا ادين هنا ويظلون يحيون. فقلت بالخفاء حتى رب العالمين يصير لي اجر وثواب. ولكم شحصل يجيني ال paycheck، كنت اشتغل بوقتها بدانكن، يجي ال paycheck منا والله اعزل لها، كل ما يجي ال paycheck اعزل لها مبلغ. ايش بدرينا كنا بعدنا ما ماكلين المقلب، ما نعرف بيه هذا فيلم وكذب وعصابات. هي اول وحده طلعت على التيك توك بهاي السالفة الخايسة. واعزل لها واقول له رب ان شاء الله الله يوفقها وان شاء الله يما اجاها دعم، الله شاهد ورقيب علي. يمكن اذا احسب الفلوس طبت لها من وراء اب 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 اب، ها يمكن طبلها يمكن نص مليون دولار بهذا الشهر تكذبت بيه على العالم. ما يعطونها، كله اسود، كله تيك توك live، كله شو اسمها هذا يسمونها صقور، كل هذا الدعم اللي اقل هديه تجيها، اقل هديه ب 300 دولار، اقل هديه تجيها. انا من العالم انطرح الزوج صراحة، يعني اول مرة بحياتي انطرح زوج واتقشمر. وكنت اطب بهذا حتى من قد ما احترق قلبي لزمت البرنامج كله ولغيته، كنت اطب ادعمها منه وادعم هواي ناس. زين، خليت واخر شيء طلعت الابه كذب، لا هي خرسه خايبين ولا شيء، طلعت الابه ابه جوارينها طلعوا فضحوها سوريين، تحياتنا للسوريين جوارينها يعرفونها، طلعوا وفضحوها فضيحة، قالوا لها اذا تبقين هيك ما ادري هددوها ما ادري ساوموها، قالوا لها انطينا فلوس قومي قبل لا يتغدون بها يتعشون بها، تغدت بيهم قومي. وصدمة الكوكب كله ومن ضمنهم اني الصدمة، بقيت يومين ما افتح تيك توك من الصدمة. فليساتي وتعب وليدي بالغربة، خابة كنت اشتغل 9 ساعات واعزل لك من المبلغ مال شغلي واعطيك اساعدك، وهذول بنتك هاي تركض يمها مدري شنو كانت. اخر شيء من الصدمة انا يومين ما فاتحة تيك توك، طلعت لنا فتحت لنا live، شو هاي تحكي؟ اخ الله انا اخوك، شو هاي تسولف؟ أنا آسفة اعذروني، أنا حالتي المادية ضعيفة وقلت ما حد يساعدني إلا سوي روحي خرسة. وشهرين من 3 أشهر تضحك على العالم ولمت بروسهم العالم فلوس جابوا فلوس، قاعد تفتح لايفات ذيك الفساتين وذيك الملابس وذيك الشغل والترتيبات والمكان، طبعا من فلوس التيك توك. وراها جرت هاي الخايسة حشاكم الحالة، هاي هسه ذن ام زريفة وجماعتها يومية طالعي لك 3 4 بخيمة قاعدين، ومرة كبيرة خطية ويجيبونها ويوقفون هم يمها ويشغلون أغاني ويجيبون ولد مراهق طفل صغير ويرقص. أنا من يمي أتعب، يخلونه يرقص. والله العظيم فد قرف، فد قرف، قلبك هيك ينعصر. لو يجيبون مرة كبيرة، مرة قاضية قاضية، لو رجال كبير مسكرب، يلبسونه، يجيبون دشداشة ويقصصوها ويلبسونه وسخ ملابس يعني مو حلوة، ويخلون وراه شغلات مو حلوة على أساس هم فقرة. فالفيلم انكشف، المخطط الصهيوني انكشف بعد من وراء أبا أبا وجماعتها، فبقى ما حد يدعمهم. يعني واحد يدعم بمزاجه إيه، ينطب رضاته إيه، بس يطرحونه زوج لا لا. فبقوا شي يسوون؟ يطبون هاي علي وعلى غيري، بس يشوفون عندي فوق هواي مشاهدات يطبون: نادين ساعدينا، نادين ساعدينا، ونادين على اساس نادين ساعده، خل ساعد روحها نادين اول مره، وانا ما عندي داعمين. ويأثرون على البرنامج. هاي تظل هاي اذا تتصل اربع خمس اتصالات سوا يعلق البرنامج عندي. شوفوا سديته هسه ورجعت فتحت. صباح الورد محسونة حبيبة قلبي. ها صدق أنت من الأحسن؟ الكبار بالعمر شو معرفهم؟ بيت ألف رحمة على أمك وأبوك أم محمد السامرائي، ألف رحمة على أمك وش ما يقرن ويكتبن، وش ما يقرن ويكتبن. منين تعرف على التيك توك على قولتك؟ ذولا واقفين يمها ثلاثة أربعة العصابات، هم يجيبوا لها البرنامج وشي يجيها دعيم يحاولونه ويعطوهم فتافيت، يجيبوا لهم علاقة، يجيبوا لهم مدري شنو يسكتوهم بيها. احنا واقعين بيها، عالم عيونها تشلع هنا تحصل الفلس، وذول يجون يضحكون على الناس. ويحفظك حبيبتي ام الزوز، شكرا لك قلبي. انت جميلتي حبيبتي مينا يا قلبي، انت جميلتي. نور عيونك ام حمودي الغالية. انت العسل ام حمودي، شكرا لك حبيبتي، شكرا لك حبيبتي. نادين صعديني، عبريني مليون وانا صعدي، ايش تدللين؟ تشلعين عيوني، مو بس تصعدين، تصعدين على رموشي. تعبي اصابعك اناملك الجميلة الجميلة، تعبيها كبسي ها وشيري تدللي. نادين نريد قصة إن شاء الله صار تدللون، أشبعكم قصص والعباس، أشبعكم والله العظيم. نور حبيبتي شكرا يا قلبي، thank you so much إلك حبيبة قلبي أنت. علي شكرا إلك أخويا، الله يرضى عليك. قاموا يتفننون، إي والله يا شهد قاموا يتفننون. أفكار مال محتوى، أفكار مال محتوى، مال صانعين محتوى بقى والله. نادين طلعيني من اليمن. شنو يعني طلعتك من اليمن؟ ما افتهمت تعليقك حبيبتي. جمال عيونك حبيبة قلبي، شكرا لكم. تيك توك شنو التعليقات هاي التخبل ولكم، انا ما اتحمل الغزل ترى. صباح الورد حبيبتي. وين علي خطيبك الحب؟ بنتك حية ان شاء الله وحبك برص مقبوعة بنت المقامع، راح اشنق روحي اني بيا تابعة. هذا الروحاني ابو يعقوب البارحة يقول لي بيش تابعة راح اشنقين روحك، مو سمعتوا؟ ماكو عرس بعد، انسن. علي راح يعرس ورا ما اني اموت، وانا اموت هو ياخذ له وحده حلوة. ما سمعت البارحة ابو يعقوب هذا معلمي الكبير، عسى ان شاء الله لا صعد وياي، اعوذ بالله منه. قبل البارحة واحد هنا فيس اوكو تيك توك فيس، بارحه واحد كاتب ابو يعقوب الروحاني، ما ادري ابو يعقوب ما هيك شيء الروحاني. فانا ذول ادري بيهم كلهم كلاوتشيه، فقلت خل انا من وحده تكتبهم خيره، انا اخذ خيره اقول تعال صعد وياي. انا الي غايات ومآرب اخرى تدرون بيها شنية، زين؟ اقول تعال صعدي وياي، ابقى لح عليها، طفرت كذابه وصعدت وياي طلع كذبتها. فالبارحه واحد بقى يلح قال انا روحاني، قلت له تعال صعد وياي، تعال خذ له خيره، اريد اشوفك بالله. المهم صعد، عسى لا صعد ان شاء الله. كان يقول لي انتي راح تموتين، راح شنقين روحك، اسم الله عليه، عنده وليد ارد ربيه مقبعيه من المقاميع ها. وصعدوا وياه اصدقاء اثنين، واحد خطير ما ادري ايش قال له، ويكون ايش قال المهند هو، والبنات دز لي المسجات مهند والله انتم خطيه بالقران تصدقون كل شيء ينحكي مع زين. تذكرون البارحة من صعد مهند وياي، مهند الولد الاعلامي الصحفي، قلت له اني ناصبه عليه، حاطته ميز وناصبه عليه. قلت له هذا مهند، هذا هم ياخذ خيره بالفنجان، خطيه، بس ما عنده حظ، كل ما يخطب له وحده تطفر من عنده، وكل ما توصل للزواج تطفر من عنده، وخيرته مضبوطة بالفنجان بس ما يعالج روحه. ناصبين علي انا ومهند. قوما يا البنات البارحة مشيتات على مهند صديقنا، وهو صحفي بلندن يسوي نشرات مال اخبار. قوما اليوم مهند دز لي، ظليت صافنه، كلهم طابات على مهند. يقول له تعال خذ لنا خيره بالفنجان. يقول لي شو اقول عليك نادي الروح؟ شو اقول عليك يا معوده؟ سويتي لي من مصيبه. ماشي، ويقول لي ما ادري قال المهند، وعلي قال لي راح تتزوج بعد شهرين، تاخذ لك وحده حلوة تلبسها بدله بيضه، واني قال لي راح تنتحرين انت. قلت له ليش انتحر؟ ليش انتحر؟ الحمد لله والشكر، راضية بحياتي وعندي ولاد اريد اربيه بعد صغير، ليش انتحر؟ وانا شفت من حياتي حتى انتحر؟ قال لا، انت راح تنتحرين وراح تطلعين للسوق. قلت له ليش انتحر؟ كان ما عندي اني wire ما عندي حبل، كان انتحار يريد له حبل حتى يشنقني، اسم الله علي. قلت له اريد اصعد اني لازم حبل. قال، قلت له ما عندي حبل، بيش هذا بال wire هذا مال ما عندي شحن. قلت له بيش اشنق روحي؟ بال wire مال هذا مال الشاحنه. قال لي لا، راح تروحين للسوق وتشترين. فاطمة حبيبتي، كل الهلا بيك. راح تروحين للسوق وتشترين. قلت له زين، شنو الحل؟ قال لي عالجك. قلت له شان شبيه تعالجني؟ مريضه؟ قال لي إيه انت مريضه. قلت له شبيه مريضه؟ قال بيش تابعه. قلت له okay، ما يخالف، عالجني. بعد انت والله فاتكم، لو موجودين البارحة كان فطستوا متوا من الضحك، انا وبعد ما اعرف انصب. قلت له okay تمام، يلا عالجني. شلون تعالجني؟ قال انطيش طلاسم، انطيش طلاسم واقرا عليك وايات وقرانات، بري منك القران والايات، بري منك، واقرا عليك ايات قرانية واسحب من عندك التابعه. قلت له هاي التابعة شو تسوي بيه؟ قال هاي التابعة ما تخليك تسوين اي شيء بحياتك. ابد ما مسوي اي شيء بحياتي انا يا كذاب، كل شيء ما مسويه، قاعدة وساكته. تعطيل، لا تروحين، لا تجين، لا تسافرين، لا تشتغلين، لا توقعين عقود، لا عندك شغل، لا عندك فلوس، انت قاعدة ومكسره، اسم الله علي، ولا شيء حكاه صح. okay، قلت له زين، اريد اعالج روحي انا، خو ما اظل بيها تابعه. قال لي عالجك بس بشرط، قال تعطيني فلوس. هاي على ال live والله العظيم. قلت له okay، ما يخالف، اعطيك فلوس. ايش قد اعطيك؟ انا عبالي يقول لي كارت ابو ال10، كارت ابو ال5. قلت اخابر اهلي من هناك يدزون له. قلت له شو تريد؟ ايش قد تنطيك؟ قال تنطينا 10,000 دولار، تنطيني دفتر، ودفتر مال مدرسة، ها، دفتر مال فلوس، تنطيني 10,000 دولار وعالجك. قلت له ايش قد اعطيك؟ قال تنطيني 10,000 دولار. نظفت اذاني هيك، سويتها، مسحتها. قلت ايش قد اعطيك؟ لا، ويحكي بثقة. قال تعطيني 10,000 دولار وانا عالجك، اسحب منك التابعة واخلي حياتك ترجع طبيعية. قلت له زين، شلون احولك اياها ال10,000 دولار؟ انت انا عايشة بامريكا وانت عايش بالعراق، يعني احول لك اياها Western Union ما يصير، انا طالبة ادرس، تطلع علي سالفة يوقفون عني كل الدراسة مالتي، شلون ادز لك اياهن؟ قال لي لا، ما يصير تدزي لي اياهن على Western Union، اني اشوف دزي لي اياهن على زين كاش. قلت له خايب، وينك وين شروخك؟ انا عايشه بامريكا، ما عندنا هذا البرنامج زين كاش، عندنا Zelle بس. قال ها okay، انا اشوف ليش طريقه تدزي لي بيها ال10,000. قلت له يعني انت بعدك مصر على ال10,000 دولار حتى تشيل التابعة مني؟ قال لي. قلت له باو حق هذا الله، اشتق روحه 10 مرات ولا اعطيك 10,000. قلت له 10 مرات اشنق روحي، انا اطلع واجيب الحبل واشتري حبال، 10 حبال اشتريها، و10 مرات اشنق روحي وما اعطيك 10 دولارات يا مجموع، يا كذاب، يا همبلشي، يا حرامي، يا مقطاطه، ها يا خايب، عايف العالم كلها وجاي الناديني. اموت على الفلوس انا، روح من الدنيا صحتي وراها الفلوس، هن امشي بالحياه. ها، قلت له خايب، انا رميشاتي والرميشات التركي بتشلع هنا اللي حصل الدولار، عيوني تشلع، وانت جاي تقطني ب10. كان يقول لي يلا يلا، ما يخالف، اسويش discount. قلت له ايش قد؟ قال تنطيني يعني 1000 دولار. قلت له لا، بعد منا discount. قال ها والله قهرتيني، والله كسر قلبه عليك، يلا مو مشكلة، دزي لي كارت ابو ال10 وانا عالجك. شوفوا، خصمتها بكارت ابو ال10 وما دزيت له. ونصبنا عليه وضحكنا عليه، واخر شيء نزلنا. شبيتن والله هسه تلقيهن طبله ركض، وحق هذا الله هسه تلقيهن طبله ركض، راح له واتفقن وياه. ذني ضعيفات الايمان، ذني هسه تلقيهن راح له وحكن وياه واتفقن وياه وقال له ما يخالف كارت ابو العشرة، ويطلع هو ناصب عليهن. ما شاف انا سويت بيه. لما هن طبن عليه يقول له تعال اخذ لنا خيره، والولد الصحفي. هاي كلها، اي والله هاي كلها بالتيك توك المقالب، هاي كلها الضيم بالتيك توك. شايفه ايش قد متحملة اني؟ مثل 10,000 من نادي الطاي، خرب حظي. علي علي ويحفظك عيوني، ما ادري يحفظك حبيبتي، تسلميلي. اكيد راح ازور البصرة 100%، ازورها باذن الله تعالى اذا الله خلاني طيبة وانطاني عمر وصحة. دينكم صار هواية برقبتي أهل البصرة، كلش هواية ثقل. عمي رد السلام جمال القيسي، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هواي تعليقات ما لحق خويا، هوايكم منهم. أقولها صديقي صعد ويانا، صديقي كلها تعرفه، مهند صار له سنين صديقي، مهند صحفي بلندن كلها العالم تعرفه. صعدت المهند، أدري بيه يصب عليه أكثر مني، فدا انصب على ذاك، دا اقول له هذا مهند، هم كلهم متابعين ويعرفون مهند صديقي، كلهم متابعاتني يعرفون مهند صحفي. فدا ناصبين احنا على هذا الروحاني انا وياه. قلت له هذا صديقي هم يقرا فنجان وفنجانه مضبوط خطيه، بس ما يعالج روحه، يا هل يخطبها اليوم لقيت مهند داز لي المسجات والشغلات، البنات مشيت علي البارحة كلها، تعال اخذ لنا خيره بالفنجان. والله العلي العظيم، والله العظيم هيك اخذوا ناس يصدقون اي شيء. جمال عيوني شبع دم وابويا. انقطع اليوم النت عندكم بالعراق؟ ويحفظك حبيبتي ام نبيل، شكرا لك يا روحي انت. أوي ما احب كلمة يقولوا لا، المرة الوحيدة اللي احب تقولون لا بيها هسه. رجعت نوفة، نعنع لأهلك يا نوفة، امشي ولا عني، الله لا ارضى عليك ان شاء الله. لا سدي لي التعليقات تخربي لي ال live. ليش الساعة ينقطع؟ هسه بيش الساعة؟ يا كلها فاتحة أصدقائي، ظل واحد ما فاتح. 1:45، بعد 2:15 ينقطع. باكر ما ينقطع مو لأنه راح أفتح باليوتيوب live. منو ال admin الموجود بالفيس جاي يمسح بالتعليقات؟ منو ال admin الموجود بالفيس قاعد يمسح بالتعليقات؟ لا حبيبتي، ماني بدي اجاوب، عندي شغل بهذا التليفون، هذا تليفون الشغل على مود امتحانات دور ثاني سادس. ليش البث نزل؟ ما اعرف، اكو شي صار، اكو شي توقف اصلا، هو مو نزل. لحظة لحظة، تيك توك اوف كول، خلينا نشوف جماعة الفيس. منو ال admin الموجود بال page مالتي اللي قاعد يمسح التعليقات؟ اكو تعليقات قاعد تنكتب وقاعد تنمسح. وش وقت تخلص هاي الامتحانات حبيبي؟ شو وقت تخلص؟ يا الخميس الجاي، السبت الجاي، قولوا لي شو وقت تخلص؟ حكومة ايش كبرها، ايش عرضها، بكادرها، بضيمها، بداخليتها، بخارجيتها، بأمنها، بصخاميتها، ما تعرفون تحموا لكم بكسات مال امتحانات. والله العظيم فشلتونا وخزيتونا قدام الكوكب والعالم. بالقرآن بقية الدول من يعرفون ليش تنطفي النت يقولون على مود الامتحانات، بالقرآن تحصرهم الضحكة ويستهزئون. والله خزيتونا قدام الكوكب، فضحتونا قدام الكوكب. يعني هاي ما صايرة بالعالم كله، انه المواطن ينقطع عليه النت من 4 ل8 على مود بكسات مال امتحانات بيها اسئلة. دولة عظمى بكبرها، بكادرها، بداخليتها، بشرطتها، بامنها، ما عندهم قدرة يحمون صناديق بيها امتحانات بيها اسئلة. كان شلون تحمون البلد اذا انتو هذا شو اسمها ما حامينهن؟ ذني الاسئله مال الامتحانات ما حميتوهن، ما تعرفون البكسات تنقلوهن تحموهن، تقطعون النت حتى لا تنتشر الاسئله. كان شلون تحمون بلد ايش كبره، ايش عرضه ب كذا مليون نسمه؟ ما صايره، ما صايره. والله كل ما اتذكرها ما اعرف شو يصير بي، يعني ما تخش على عقل اي بشر. يعني دول فقيره فقيره ما عندها اي وارد، الصومال ما تسويها، الصومال افريقيا ما تسويها، مال يقطعون النت من 4 ل8 على مود امتحانات لا تنباقي الأسئلة. حتى واحد يستحي والله العظيم. هنا والله انت هنا جزء قليل، هنا الدول العربية كلها تتابعني، حتى بالقرآن استحي أقولها، أخجل أخجل، لأن هاي الشينة والعيبة على الدولة، الشينة والعيبة على الدولة مو على الطلاب. 4 وال5 وال6 وال7، 4 ساعات. واحد صار عنده قدر، واحد احترق بيته، واحد ما عنده رصيد بالتليفون، واحد صارت عنده حالة طارئة، واحد صارت عنده حالة اختناق، واحدة طفلها تخربط وتريد بس سيارة اسعاف تجي تاخذها وما عندها نت، هذا ما عندها رصيد، والعالم بالعراق 3/4 ما عندهم رصيد، معتمدين على الانترنت خطية ومعتمدين على الواتساب، يخابرون الناس، خابر قرايبهم، خابر فلاني، خابر علاني، خابر طوارئ. شنو ذنب هالعالم؟ اني من 4 ل8 اني العالم حارمها من الانترنت. والله شنو اسئله وامتحانات، وخاف البكسات تنباق، وخاف بالتليفونات تنغش الاسئله. يعني حتى عيب والله، حتى عيب واحد يحكيها، والقهر اسكت احسن. عيب عيب، خزي خزي خزي، فشل والله. الزيتونه. تخيلي انتي بال5 وامك مريضه، لو ابوك مريض، لو واحد اختنق عندك، اسم الله اسم الله عليكم، لو صارت عندكم حاله طارئه مال حريق اسم الله، لو صار حادث whatever صار، وانت ما عندك بس هالتليفون والخط اللي هو بس هو يبغى يشتغل، وما عندكم رصيد، ويجوز تخابرون وبعدكم قاعد يسولفون ويخلص الرصيد. يعني ما يفكرون بالمواطن، لا ما يفكرون بالمواطن، اخر همهم المواطن. اهم شيء سنيدس وجويسم ينجحون ويصيرون دكاترة. وانا تعليقك برنسيسة. على قلبك حبيبتي، على قلبك يا روحي. ما يصير خويا هذا كلامك، ما يصير ناس تتحمل بلانت وما تتحمل بلانت. هذا بعد تكنولوجيا العصر، تكنولوجيا العصر هاي لا بكيفك ولا بكيف خويا، لا بكيفك ولا بكيفي. إيه ما تتحمل ساعة، ما يتحملون دقيقة، ما يتحملون نص ساعة. شوف انت اذا يثقل عندك الفيديو ما ينفتح شي يصير بيك. شوف انت اذا شوية النت عندك يتأخر شي يصير بيك. شوف اذا عبيت رصيد وما نزل شي يصير بيك وهي ثواني. شوف اذا خلص شحن تليفونك ومطفية الكهرباء شي يصير بيك. هسه انتوا ليش تخالفون الواقع؟ ليش تخالفون الواقع وهاي حقيقة؟ شوف تليفونك اذا تنساه لو يضيع منك لو تعوفه بالسيارة شي يصير بيك، تركض ركض. معقولة ما يتحملون 3 ساعات؟ اي ما يتحملون خويا 3 ساعات. هواي 3 ساعات، كلش هواي. حبتك العافية والسعادة وال too much money، قولي آمين. على قلبك حبيبتي. فيسبوك مو تنسون باكر خلص شحن هذا التليفون، مو تنسون باكر فيسبوك الساعة 11 انتظركم على قناتي باليوتيوب، راح يكون قصة و live مباشر. تمام؟ مو تنسون السبت باكر خميس، الجمعة السبت، السبت نفتح هنا قصة ويا ذول المقاميع سوا هيك، شلون هيك مثل البارحة نفتح هنا قصة. راح انزل اعلان قبل يوم واقول لكم ايش تاكلين ايس كريم حبيبتي، okay؟ وتنتظرون السبت، يعني تحسبون اليوم نزلت قصة، يعني يوم نادين فتحت live حكت قصة، تحسبون وراها يومين افتح واحكي قصة، لانه اني وعدتكم واني قد الوعد. شكرا، واخيرا حسيتوا بدعم. okay، تحياتي لكم، تصبحون على خير، اموت عليكم. نزلت القصة على اليوتيوب، وباكر انتظركم على اليوتيوب الساعة 11 بالليل توقيت العراق. تصبحون على خير. اوكو. لا أميرة، أكو حبيبتي، أكو وصل ولونه يصير أصفر وينكتب بيه اسم المستلم والمرسل ورقم تليفون المستلم ورقم تليفون المرسل. حبيبتي كل الموجودات عندي أني. لا أكو وصل، قولي له نادين تقول أكو وصل، كل مرة أنت تعطيها وصل. حبيبتي إيش حصلتوه؟ علي ناجي، افتح الهاي عندك. علي ناجي، افتح ال guest ات عندك. صباح الورد حبيبتي. والله كلهم اتصلوا بي واني كنت فاتحة live على 2. علي ماكو، مسدودة دعواتك. افتح الدعوات وارجع اتصل علي. الدعوة مسدودة، يمكن مصطفى ما يفتح اليوم. شلونك؟ زين، انت شلونك؟ أنا زين الحمد لله. اجتني الصورة هسه فتحتها لقيتها بسمار هالطولة مال ذن. صبح يخترعون الناس. لا والثقة، الثقة أنا ما يقتلني غير الثقة بالنفس، الثقة. oh my God. حبيبتي شكرا إلك يا قلبي، أنا هم أحبكم والله العظيم. اخوان منورين حبايبي. سديتي مال هذا الفيس؟ سديته اي، خلص شحن تليفون، صار لونه احمر. اضوج من هاي الحالة. مو زين يصير احمر. وين نزل هذا؟ عبرونا 1 مليون، انزل من علي وافتح ال guest ات. ايش عندنا لحد ما ينسد النت عندكم؟ يعني انتم لو معبريني هسه المليون كان ما صعد الجولة، كان شفت ال 1 مليون وسكتت. صعدناكم guest ات، مشينا بيكم حال. حبايبي كيف سخن ناخذ الونات من عندها؟ عندها 19 ونة. لا علي لا، كل شوي لا ونات تروح، لا فدوة، خاف يعني هاي قبل لا هاي يفصل الجولة. حباب لا تخليهن يروحن، أمانة. ليش لابس زيتون اليوم؟ على مودي كنت لابس اسود وبعدين شفت ايش لابسه هيك لبست. يا عافية، عاشت ايدك. ما تصدق هسه بس هيك تقول عاشت ايدك، عبالها كذب. صدقيني. اي مصدقتك، ايش بيك؟ ما مبين. وعلينا هسه ابو سلمان ويهفنا بفد بشي ويخلينا افوز عليك ويخليني هسه هلهل وانزلك بهالليل هذا افرفرك الحدايق كلها مال السويد. ها؟ رجال خلينا هسه اشفى بيك. اي والله رجال لبعضها والنعم من ابو سلمان. ها؟ ويخليني هسه خليك تروح تتغزل بالحيطان واعطيك عقوبات هالقد ضامت لك اياها من قبل لا اسافر. سمع الدعاء مالتي جعفر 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 جعفر. هاي مو guys، 8 وردات حبيباتي، 8 وردات، 8 وردات لو سمحتوا، 8 وردات حبيباتي. كيف تدخلون مليون ومليونين؟ شنو السالفة؟ البحر مو وصلتونا 10 مليون من 11 مليون. والله دا يكبسون ادش كلهم دا يكبسون، ماكو 5 دقائق المليون يطول 5 دقائق. بس ولا وصلنا للهدف، ماكو حد. عادي، ما تعرفين اخوان ولد، دير بالكم تنزلون عندهم. لا لا تسوون حديقه، ما عندي مويه. اخوان تكبيس تكبيس. علي شو يا يشوفك يقول تشبه ابني. جابك على علي ابني. انا اشبه ابنك؟ يوم يكتبون لي ثائر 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 ثائر، كفو. ما يعرفون دول. ثائر، شكرا يا قلبي. بعد guys، ويا ثائر لو سمحت، تضيفوا ثائر، عافية ويا ثائر. يلا بعد 10 ثواني، ايش عندكم؟ نزلوا. اخوان، هاي شنو هذا ال score هذا اخوي؟ ما يصير هيك. دا نسوي شويه، يعني قدموا لنا ال score على الاقل بالتكبيس. شكرا شكرا ثائر، thank you so much. ها، دائما يقولوا لي علي يشبه ابنك. منين تشبه ابني؟ متوحمة بابني انا وانت كنت قبال شهرتي؟ تدري انا علي من كنت حامل بي يا مسلسل كان طاش. شكرا ثائر. يا مسلسل؟ يوزر سيف. والله العظيم كنت اشوفه باليوم 10 مرات. كانت من ذاك الوقت تفكرين بيه؟ هي افكر بيك ميتة هيك، ما يمشي يوم اذا ما افكر بيك. لذلك. لذلك اي، بس دائما يقولوا لي علي السماوي يشبه علي ابنك، يشبه علي السماوي. والله اباوع ماكو اي شبه. زين، هم ليش يشوفون هذا الشبه؟ اني ما اشوفه. لا لا، ماكو شبه. شكرا شكرا شكرا، دولاراتك يا قلبي. شكرا شكرا دينا حياتي، thank you so much الك قلبي انتي، شكرا. يلا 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 داعمينا، يلا يلا. ابو سلمان بعده فاتح؟ لا، سداو رسن، سداو دخل عندك. وين العد؟ خو سارة ماكو، صار لها هواي، الشيخة كلش هواي مختفية يعني، مختفية من كل البرنامج ترى، ما هي. ايه، هي ما هي، صح. هي ما هي من كلهم. يمكن علاس، دير بالك راح يعلسك، اجاكم للسويد. انا محضر بدلة العرس جاهزة. تكبيس وحروف انجليزية، ليش ثائر حروف انجليزية؟ علي نص هاي الاغاني اللي يمك ما ادري شلونها. ثائر، ليش حروف انجليزية؟ خلينا نحط له هذا. انا هم احبك ميار حبيبتي، شكرا الك قلبي يا عمري انتي. منو اللي ثبت هذا التعليق جوا؟ شكرا يا عزيزتي، ترجعين بعد 4 سنوات. حظر علي اني حظر؟ شنو؟ ما ادري. انت طالع عندك تحذير قدامك؟ لا. خلاص انسى الموضوع، ما لي دخل. okay. بعد. يلا عيني، الحكم الاول. الحكم الاول تقوم تغسل شعرك بمي بارد، تطلعه من الثلاجه وتغسله بال sink. يلا طبت شعرك هذا، اخوان كبسوا ايه. علي. ها. الحكم الأول حياتي. طلع لنا ثلج من الثلاجة وتغسل شعرك بمي بارد قدامنا على ال sink مالتك ال 24 ساعة، تطبخ بيه وتاكل وتترس بثربك. الحكم الثاني تنزل سبع طوابق على رجل وحدة، يعني تك رجل، تمام؟ توصل للباب مال العمارة، تطلع من باب العمارة وترجع تفتح الباب وتدخل للعمارة وترجع تطلع الباب العمارة سبع مرات. ورا ما طبات الطلقات علي، خله كمل علي، عوفني امخمخك براسي. okay، ورا ما يخلصن السبع طبات والسبع طلعات، زين، ترجع تركض ركض برجلينك اثنينات، نزلت على وحده ترجع على اثنين، ترجع تصعد تجي تقعد على هذا المچين. هذا الحكم الثاني. الحكم الثالث تجيب لي لبن وتحط عليه ملح لحد ما انا اقول لك كافي، وكل اللبن تشربه قدامنا. اختار واحد من ثلاثه، واذا قلت لي نادينا اريد حكم رابع، اقول لك اشبر روحك من الطابق السابع، فخليهن على ثلاثه احسن لك. زين، ايش معنى سبع مرات؟ ما هيك طخن براسي سبع مرات، ما اعرف ليش اجى سبع مرات براسي. على قد الطرف احل سبعه طباقه، يلا على قد ايام الاسبوع، يلا. بس ما اقدر انزل على تك رجل لان والله دايخ. خل راح اختار هذا الحكم، لا، انزل عادي طبيعي. قوة الا بالله، اللهم صبرا جميلا، اللهم صبرا جميلا. شنو؟ اخ لو تفوزون انطي احكام هسه، خليكم للصبح اليوم حتى تنقهرون اذا ينقطع النت. اخ، عندي احكام براسي عليه، ضامت لي ما خلاني افتر بالممر. حجر جولة. اخ لو اشتغل لباخ، ابيع تشوله واشتري طباخ. والله مكيجت اليوم وياكم، فتحت live ومكيجت. شكرا حبيبتي، انت الاحلى. انزل، وليش افتح الباب سبع مرات؟ هذا السؤال اللي ببالي. يعني صار لي يوم يقول دايس، خاف حامل علي، خاف حامل، انت ما مرتاحت لك من شيك بالسماوه. شلون عرفت؟ ابو يعقوب قال ليش؟ ما ادري ابو بدر، شو اسمه هذا؟ لا تعرف زوج وانا ما اسم الله علي، اسم الله علي. ما مرتاحت لا انا من كان بالسماوه. خلي التوازن عندي هناك. Guys, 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 ثائر ثائر ثائر، thank you so much. ثائر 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 ثائر. شنو ثائر ثائر؟ واقف ال score، ايش قد ال score عندي؟ كان واقف قدامي. 1700. ثائر، thank you so much. والله واقف، هسه تحرك. لا لا، هسه صار، هسه صار، صح. يلا يلا يلا، عافية 2000، عافية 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 عافية. يعني بس روح روح. يعني بس اريد افتهم، يعني بس اريد افتهم. شنو؟ سبع مرات تدخل وسبع مرات تطلع، ما يجي مزاج. جوزائية وكفات. هسه ايش قد؟ هاي صارت اثنين. لا لا لا، هاي طلعت، هاي وحدة روحة وجاية مرة، هاي هسه ارجع اطلع. جيراني واقفين بالباب. ما لي علاقة هذه. زين خلي بس اسد هيك الباب. هاي ايش قد صار؟ هاي اثنين. شو نادي، لا تزاغلين. اثنين علي، علي اثنين، انا ما زاغل، انت تدري بيك كل زين، ما انت قاعد تزاغل. اكثر وحده بالدنيا كلها تزاغل هي انت. لا لا، مع الافس عليك، راح اسوي عصير بطيخ. لا علي، مع الافس عليك، لا انا ما زاغل، انت تزاغل. هاي صار اربعه. No. والله اربعه، شنو no؟ لا ما تشرد، ما تشرد، وين تشرد؟ خلي يصير حكمه، وين صاير الحكم علي؟ انا من قبل شفت بالعراق لهسه ما فايز، بس جوله واحده ربحنا فوز المال. ومو على نادين. يفوزون علي ولك. والله فوز عليك ونص. هسه ذاك اليوم سويت بيك. خلاص هاي سبعه. طيب قاعد يسد الشاشه، وقفوا هذا التصويت لو سمحتوا. هاي هي؟ قد صارت؟ والله كيف 9 ما ادري كيف، ما ادري شنو ما بعد. ها هي، يلا ارجع اصعد ركض. كذب. والله. ما كذب الدرج. يا راح نعبر مليون على هاي اخر جوله. بدي اسوي عصير بطيخ. ادري قاعدين شنو يطقطقون حرمل ما تكبسون. عن يومكم. اقول لكم هذا عصير بطيخ يخلون وياه شكر؟ اي طبعا يخلون شكر وثلج. ثلج بالخلاط؟ اي. شلون بابي ينكسر الخلاط؟ ما ينكسر، ما ينكسر. اكيد؟ واذا انكسر الخلاط علي؟ انا اشتري لك واحد. okay، تشتري لي واحد، هي مال حكي. شلون توصل لي لامريكا؟ احجز لك واحد، شنو راد العلي؟ اي عبالي. تعب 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 تعب، شوف. تعب تعب، مو تعبت، قاعد اضحك، اقول خاف تكسرينه، ترقينه بالقاع وتقول ينكسر. شلون بطيخه تلوق الحلوكم الله. شكر شكر، ليش قلت لك اخلي عليها شكر؟ قلت لي ايه، لان هي اصلا حلوه. يومي يومي. يا لا لا، شكر شكر. ثائر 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 ثائر، شكرا لك يا قلبي انت، شكرا ثائر. لا، سكورات تعبان اخوان. شكرا شكرا شكرا، ما يخالف، نعمه، شو نسوي؟ ترد عينك، ارد هسه ما تشوفيني مال تعليق، ما تشوفيني كنت مسحول بالدرج، ارد على تعليقك لو اصعد بالدرج. اي مسحول. والله تقول ليش ما ترد على التعليق؟ ما نشوف تعليق هسه انا. شو يخلون ويا البطيخ، حليب لو مي؟ حليب بطيخ، تبي تخلين ماي يصير اخف. لا لا، ما يحتاج. حليب؟ اي عنده حليب. لا لا لا، ما لك دخل بيه، ما لك دخل بيه. شكرا شكرا عيوني. انا اصلا عندي ما يدعمون اذا ما يشوفون شيء ثقيل عند نادين. شو لهم علاقه بيه؟ ها؟ شو لهم علاقه بيهم؟ يقولون الخصم ضعيف، score ضعيف، ما نقدر ندعمكم. هلا ارحبي يا بعد، شفتي؟ ارحبي ارحبي، شفتي شفتي؟ ارحبي، والله ما اقدر اصيح، اقلب الدنيا هسه. حي علي يمين، هن 2000 تقلب الدنيا هسه. عادي، عادي، عادي. 50,000 60,000. نعمه، كله غربان. ترى ثائر موجود، يعني ثائر خلي ببالك. زومبي، ليش زومبي؟ يسعد دينك والله، شكرا. يا شغل اغنيه. شكرا شكرا، ايه شغالتها هاي كل. ضغطناهم، ايوه. ديما، يسعد دينك يا ديما، ارحب يا ديما، شيل حي. حي حي، يسعدك يا ديما. ثائر خذ الجولة ثائر، لا تعطيه جولة، لا ياخذ وناتي ثائر. 21 ونه ثائر. ثائر 21 ون انجلط هسه داخذهن. يا الله. لا انا مرخصة ديما، ديما اسمحي لي اسفك. ديما تسمحي لي؟ شكرا ثائر شكرا. علي لا تاخذ وناتي، بداعتي علي. علي! بس انا فايز. علي لا تاخذ وناتي علي. شكرا ثائر يا قلبي انت يا عمري، شكرا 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 يا قلبي ثائر، شكرا. ديما ديما شكرا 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 ديما والله شكرا. شكرا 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 ثائر. والكعبة تنفذين حكم. والعباس ابو فاضل والقران وروح ابويا، اقسم بايات الله لو ما فاصلها لاخذها ثائر، والله العظيم بقى يدس كومه، كان وصلنا 10,000، بس انت عشان ايدك فصلتها، خطيه خفت على وناتي. عافيه، معناته تنفذين حكم، ما لي دخل. انا كنت فايز وفصلتها والله. لا شكرا شربيه، انت وحدك. تنفذي لي حكم. علي دي باك تعطيني احكام، مو هاي اسوي لي عكه واطفر. راعدها راعدها علي ديما. راعبها علي، راعبها. انت تفوز علي، انت تفوز علي. راعب؟ ها؟ منو؟ شنو؟ راعب منو انت؟ راعبج. قول والله. بطاطا يا ثار. بطاطا بعينك يا باذنجانه، بطاطا بعينك. خلف الله على البارحة شيماء خليتك تفوز، وخلف الله على بنيه هاي هسه طبت لك، كسرت خاطها عليك، يمكن بقت تبكي، راحت دورة كلينكس، انقهرت عليك. الحكم الاول. صباح نور يا مرحبا. يسعد لي قلبك. يا ما خليت ثلج علي صار خفيف. لا. حتى شنو ولا شنو قصدي؟ هي ثلجات دبيها. عندي بعد بطيخ. واي خليت هناك مو؟ واي خليت حليب؟ احكامك. الحكم الاول. ما اسولف. الحكم الاول 10 مرات تقولين نادين خصم بطاطا. الحكم الثاني. الحكم الثاني ترحين يم باب البيت 10 مرات تفتحيها وتسديها حيل 10. اسمع صوت الباب، اسمعه. الحكم الثالث. الحكم الثالث تقولين انا مو قد علي وداعمينه، انا مو قد علي وداعمينه. يا داعمي. وين مداعمين هم؟ لا عمي قولي ايش بيك هسه يجونك بعدين. عايش اللحظة، وينك وين روحك؟ وين لك داعمي؟ وعلى امي قهرت عليك يمكن بقت تبكي، قال خلي ابو داعم عندي كم فلس خلي اعطيه اياه، كم هدية. لا مطنوخة مطنوخة، ماكو كم فلس والله مطنوخة. ها شنو هالورقة اللي حاطين لي اياها بالباب؟ خير ان شاء الله. ما احب هاي الاوراق اللي يحطوا لي اياها بالباب المجمع، تخبل منها، كلها طلايب. على احكامك. الحكم الرابع. داعمينه. علو داعمينه. لا والله. يلا. داعمينه. انت داعمينه، تفضل داعمينه، تفضل. الحكم الرابع. وين البرده اللي قلت لك توقعيها مال المطبخ هذيك المرة تتذكرين؟ روحي سلتيها سلت. الحكم الخامس. انت ايش قد حطيتي؟ خليني نشوف. انكسر الهاي علي. خلينا نحول فلوس الدعم ما احجز لك. ما تهنيت بيهن. ثار حبيبي تسلم. روح ابوي انكسر علي، هسه راح اروك اياه. شوف. لا ادري ايش حطيتي، ادري شنو جاي تسوي براس مال باكر. علي ثلجايه كبيرة علي، ما يصير اخليها بالخلاط، هاي جوا صغيرونه، هاي اللي شو اسمها تنكسر. شنو تنكسر يابا؟ ادري شنو من خلاط عندك هذا؟ الخلاط مالتك تعبان، شو اسوي لك؟ شوف كسر يما حبيبه، شوف انكسر، شوف كسر. صدق عود صدق تحكون؟ كسر. شوف هاي سوالفك التعبانة، هو مو صوتك، صوتك انا اسمع كلامك. شوف يلا خلاطه صار لي عندي سنتين. يلا ادري شنو هذا الخلاط، ادري كانت شو قضية ترستيه هيك، ادري تعاي وقفي كانت هانكي مال ماي هو هيك حاطه. ادري هو صار هواي، احنا ندري. انت ما يصير تسوين هيك يابا والله. شوف شلون تارسته، عبالي احب كارته كر. لا ما اريد، ما اشرب. علاوي. واحد يسوي لك لاصوين ثلاثه، يسوي لك. شوف الورقة خليها ال office بالباب، هاي الورقة خليها ال office بالباب، شوفها شنو هو. خير ان شاء الله، ما يجبون. اخوان، انتم من نلعب جوله ليش ما تكبسون كلكم؟ اذا تكبسون كلكم يصعد ال score، ما يصير يعني. على احكامك. يلا، وصلنا 34 حكم، ايش بيك؟ علي، اذا الاحكام ما اقدر انفذ، اعطيني احكام اقدر انفذ لو سمحت. هاي روح امك. تجيبين طاسه روبه، تعاي. يا الله، ما ادري شنو هاي قاعد. بالضبط. طبعا هي كانت شرس. ايش قد خليتها؟ 20 دقيقة؟ 15؟ كسرت لي خلاطة علي، ما يخالف، بسيط بسيط. صار لك، شوف ماما ما تقدر. هو ايش اللي يسوي؟ يا الله. اللي خلي ثلج للبطيخ وخليه ثلج وانكسر. يا هسه قدامك، اذا تردين حتى بس ثلج اخلي قدامك والله. انا جوز خلاطه مو نوعيه زينه يا علي، انكسرت هاي مالتها، شو اسمها، الجوه اللي نادينا دخل وحده ويانا. البنكه البنكه. وينها؟ بالثلاجة خليتها. المالتي يا واحدة من عندنا اخذها. نادين، يلا، هو عصير بطيخ، ايش قاعد تسوين؟ خلصت علي، طين احكامك. ادري كم حكم انطي، جيبي طاسه روبه وحطي بيها كلكم، يلا اثنين قدامي. تعال علي، تعال شوف شنو هالورقة اللي بالباب حاطيها ال office. خبل من هاي السالفة من يخلون لي ورقة بالباب. حبايبي، ترسيته وين تحمل هو خلاص. انت قلت لي خلي ثلج نادين، وقلت لك الثلج ما يصير اخليه يا علي. لا بس سمع سمع، بس سمعيني، تخلين ثلج وتخلين بطيخ وتخلين شويه حليب وشكر، بس مو ترسينه لفوق للاخير، شلون ياخذ؟ وما يكتبون يا يوم يجون حبيبي. علوش. لا، علوش من عندنا. انت. يلا على احكامك. نادين، جيب روبه، جيب روبه، حط فيها كركم واكليها. كركم بعينك، كركم على وجهك ان شاء الله، خليني اكل كركم، شلون خليني اكل كركم علي؟ صدق كذي. امشي، راح افتح الباب بس يلا تعال. سمعين الصوت نادين؟ هذه يا علي ما سمعك صوت، راح تشوف. ايه، لا، اريد اسمع صوت، انا مو اريد اشوف. اولا اسمها لا، مو لا، لا تحط حرف العين، اسمها لا، العين هاي مو قاعد تجيبوها وتحطوا اياها على حرف على اللا. هاي لا نادين، لا. لا لا، شنو لا؟ هي لا. يلا ها، واحد، اثنين. ثلاثة. شوف الجو برا يخبل. وحق هذا الله الفوق راسي، إذا ما أفررك غابات السويد كلها ما أطلع نادي الطارق. إذا تقدرين، إذا تقدرين. ثلاثة. دوقف دوقف دوقف. أربعة. إيش كم مرة؟ أربعة، يلا سوى 10. 10 بعينك. 7. سوين 10. 5، 6. راح يخرب الباب. يخرب إن شاء الله، يخرب إن شاء الله، هيك يوقع ويتكسر. 7. 1000 دولار هذا تعطيني اياها أنت، 1000 دولار خسارة. 8. ما أنطيك أنا، شو ما أنطيك؟ فقر جلف ابو شو اسمها؟ ابو الثوابات انت، ابو المواكب لو بعد غيرك. 10. هاي لزقيها، هاي الباب اللي وراك الحمراء، هيك لزقيها، لزق حيل، هيك لزقيها. اوقف لعي، هاني لك. بسيطة. افوز عليك لو ما افوز عليك. اوقف لي. اني لك. نادين، افتح وياك الجولة. اذا سكورك عالي ما افصلها. قبل لا تخلص الجولة، اذا انا فايز عليك توسلين بيه. وانا الفايز على مود اسدها، على مود الونات. بعد ما انخلق، لا توسل بي علي، مو تدري بي انت بعد ما كيفك؟ بعد ما انخلق، بعد هيك ما موجود بالكوكب اللي اتوسل بيه. خلينا نشوف. مرحبا. مرحبا. هلا، مرحبا، الف الف. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، من وين؟ انا من ليبيا بس عايش في الامارات. اهلا وسهلا بك، اسم حضرتك؟ محمود عبد العلي عبد العاطي. اهلا محمود، شلونك؟ مواليد 1995. العمر كله. كويس الحمد لله. انت من وين يا اخوي؟ الله يخليك يا نادين. احنا من علي. العراق. مرحبا اخوي علي. مرحبا مرحبا، الف هلا حبيبي. انت مين من نادين. ليبيا؟ هذول عيونك حقيقيات يا نادين؟ اذا عيون الحقيقيات حبيبي محمود، ما أدري، محمد، محمود، محمود، عجبوك؟ محمود، إيه. قولي والله حقيقيات. عجبوك؟ ممكن لا تبحثين فيني هيك مشان ما انغري فيك، انا ما بتحمل. عجبوك عيوني؟ اي والله كثير. شكرا، كلك ذوق عيوني، كلك ذوق، thank you so much. انا راح اضيفك يا نادين، ضفتك. وانا هم راح اضيفك. تحملتنا. انا أنا هم ضفتك علي، انا ضفتك. حبيبي. انا بستاذن منكم، ان شاء الله نتلاقى بوقت اخر. شكرا لك محمود قلبي. يا شكرا. حبيبي، الف هلا بيك، حياك الله، نورت. على السلامه. حبيبي حبيبي، الف هلا. فتح جولة، فتح جولة، فتح جولة. نادين، اذا ما توسلين بي قبل لا هالهاي وتقولي لي انت فايز، انا فايز، شوفي ما اسدها. اذا ثائر موجود بال live ما راح يخليك تفوز وحق الله. يعني اذا ثائر ما بعده بال live ما بس- راح تفوز يا علي. لا، خلينا نتفق هسه قبل لا تخلص 5 دقائق وتصير اخر 8. انا ما اتوسل على مود score، اخذ الونات بالعافيه عليك، اقلها انت تاخذهن مو غيرك. خوش، يعني عندك ثائر ما افصلها مو؟ عندي ثائر ما تفصلها، هو ما ادري يمكن موجود، ما ادري طلع. اخوان تكبيس، اي كلكم كبسوا، كلكم كبسوا، اذا تكبسون كلكم تشوفون ال score وين راح يطير، بس تكبسون كلكم. ارحبي ارحبي، هاي هلا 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 حبيبي، يا هلا مرحبا بك عيوني، منورين حبايب قلبي. sorry ما قرينا تعليقاتهم، ما اشوف، ما نلحق. حيك حي، لا عليكم، بنقول لكم ورد، هي واحد عنده ورده ينزلها ورده، تمام؟ حتى ينفتح ال double. اخوان كل واحد ورده من كل شخص. لا تدوخنا نادين، احمد يحكي عليك بالفيس، يا نعال يا طرقان يا برقان، هو يا يريد يطيش، ما حد بحاله، ملبوس ب100 قندره، يجي باسم نادين الطايله ويجي يخمط له منا فيديو ويقعد يصنف عليه. شو هالقنادر العتيقه المقطعه؟ النوب احمد علي اذا قلت ما اخليه يكره حتى روحه، خلى حتى امه تطرده من البيت، امه هاي شايته بطنه خليها تطرده. حميدان خاين، شو مدريني يا احمد، تلقينا اضراط لو عفاط خايس معفن. ما هو ثائر طلع، يا فاشل يا مكحوف يا نطيحة يا متردية، ما حد بحاله، بقندرة ما حد يشتري لو وحدة زراب تعبانة فاشلة، جيب اسم نادين الطائي تاج راسها، بلكي تحصلها كم like وكم. ما هو ثائر طلع من ال live، صقارتهم وصقارة ابوهم هماتين. ما هو ثائر؟ طلع ثائر من ال live، حرامات والله. هلا ثائر. سنيوريتا حبيبتي، ويا الراقين اني اخلاقي تجنن والفاظي wow class، ووي بنت الشارع وابن الشارع اني ادنى منهم. كان الله علما انطاني اللسان. شنو يعني واحد يتجاوز علي واني اسكت؟ ابوه اصمطه، ابوه اصمطه، ذا بالقبر انبشه وذا بالعدل انبشه. شنو يعني واحد يتجاوز عليك وانت ساكت؟ وشنو حباب يعني مؤدب؟ تقول لي عيني اقول لك عيوني. تتجاوزين ازقك ببيت نعال. ما عندي لحية مسرحه. حي حي ثائر، شوف وجه علي، بس مع وجه علي، عليكم القران مع وجه علي، بعد بشغله اغنية خل اشوفه. ها؟ اي هاي اي مشغل. يتنافسون ديما وثائر قاعد يتنافسون هسه، هم قاعد يلعبون ديما وثائر. هسه شغلت الامة كلها. ها شغل، يلا هسه شنو هاي؟ يلا غلبناهم. ايوه. لا لا لا. ثائر ثائر ثائر، قلت لك ثائر ما تاخذ. ثائر والناتي هلا. ثائر ترى ديما تخوف. ديما. شوف مو قلت لك ثائر، مو قلت لك انت وديما قاعد تلعبون، مو انا وعلي. جاي سايركم والله. انت وديما قاعد تلعبون، ترى مو انا وعلي قاعد نلعب. جاي يسعديني ديما. شوف حطت راسها براسك ديما. لا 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 والناتي والناتي لا. ارحمي يا حي. لا والناتي لا لا لا. ثائر والناتي، ثائر والناتي لا لا. ديما انا بالوناتي مو عليك ديما. لا لا والناتي لا لا فدوه لا. بنات بداعتي كبسوا، بنات بغلاتي كبسوا، بنات والناتي صار لي شهر ذني لميتهن. ما وين ديما بالتكبيس. حبيبي اذا جحفله راح تصير بالاخير ماكو. تكبيس تكبيس على الشاشة على الشاشة. حبيبتي فدوه حياتي، شكرا لكم guys. والناتي والناتي والله. وشنو عندك اذا كبستي؟ وش اصبع ما عندك تكبسين؟ والله لو عندي كان كبست، بالاصبع تكبسي. نادين افصل ولا لا؟ يا ويلي ديما. روح يا ثائر، الله يعطيك الى ان يرضيك يا مجموع. ديما البصراوي، روشان، حياتي، جي اي، كلكم اللي كبستوا واللي دعمتوا ثائر. thank you. اخذتها وقلت لك قلت لك اذا ثائر بالبيت ما تاخذ الجولة. شوف قول وفعل. قوم حبيبي قوم، انهض، قوم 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 قوم، go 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 go. طينا احكام، طينا جداب، لا تقولي لي قوم، لا الاول طينا احكام. إيه. بعد ما انخلق اللي اتوسل به غير امي. باو اسمع، الحكم الاول، الحكم الاول، هسه تجي رينال، هسه تجي رينال. الحكم الاول. إيه. تنزل جوا، تروح للغابه قحفا على الاقدام، قحفا على الاقدام. زين، اول شجرة تلاقيك، اول شجرة تلاقيك بالغابه، الطوف مثل ما تطوف على الكعبة. شلون راح يطوفون على الكعبة؟ الطوف على الشجرة ها 25 مرة، 25 مرة الطوف على الكعبة، على الشجرة، وتقول لبيك اللهم لبيك 25 مرة يا علي يا سماوي. على فتحه الباب وسدتها هسه 10 مرات، ماشي؟ واليد مال الباب عطلت، والهذا شو اسمه انكسرت، الخلاط كسرت لي اياه. واحد، اثنين حبيبتي مو حرام، بس احنا ايش حاكين؟ يطوف عادي، واحد بكل مكان يطوف، okay؟ اثنين، تروح تجيب كركم ومي، يسوي لنا glass كركم ومي وشربه. ثلاثة، تطلع شكو بيضة عندك بالثلاجة، زين، وتسوي على شعرك mask هيك، وتسوي لنا mask على شعرك. هذا ما نفذ هذا الحكم، لا تدري ما نفذ هذا الحكم، لا لا طقها ب glass، يلا عيني طقها ب glass وخليها فوق راسك، سوي لنا mask، يلا. شنو الفرق؟ شنو الفرق؟ سوي mask لشعرك حبيبي، سوي mask لشعرك، سوي mask لشعرك. غيري هذا، لا ما غيره، ما غيره، غيري نادي ما اسوي يعني، والله ما اسوي، ما غيره. نادين غيري، اعطيني غير حكم. تروح على المترو، تصعد بالمترو سبع مرات، تروح وتجي، يلا. بعيد يوديني. ما لي علاقه، ما لي علاقه. جوزاء لا تتناقش وياها، جدي وجوزاء لا تتناقش، هالجدي ويا الجوزاء، ما لي علاقه، امشي روح. انا تطلعني من الباب 10 مرات واليد مال الباب تعطل على مود تحكمني دقوا. يلا طلعتك من الجنة انا. حبيبي زاد قلبك حبيبي، ادري طلعتك من الجنة. هو من المطبخ بتاع. تفتر على الشجرة وتصيح علي خصم بطاطا، علي خصم بطاطا، علي لا، لا، خصم لا، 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 بطاطا، لا، علي لا، لا. خصم 25 مرة. هاي يلا حكم يا زلمة، لا، لا. ما سوالفهم التعبانة، عوف هذا الطوف. تفتر على الشجرة و25 مرة تقول علي خصم بطاطا. يلا. اقرب شجرة مو قلتي لي؟ اقرب شجرة. رنوش البغدادية، اكلي قنادر عتيقة مقطعة وصعدي فوق يم أوكي، أنا- شكلها أوكي. هناك قابة علينا. ما لك علاقة أنت علي. سكتي. قبت هرموناتها، ما حد مقلبها. قدر الوسخة. روحي هنا العتاوي فوق جاهزات ردي. ما رايح؟ راح انزل افتش حكم مال شجرة، هذا ما لو اموت ما انفذ مال البيض، وشنو الثاني مال كركم قوي ما اقدر. يلا عيني انزل. تخيل جدك سيد توضب ما يجواريبك حبيبي. شد. عوفي، ما لك علاقة بي، البس ملابس ذاك مرة حنينة حنيطة تخاف علي، ما لك علاقة بي، كل شيء ما بي. حبيبي حسين، حسون حبيب قلبي. يا أبو عثمان، مو سويت عصير بطيخ وينه؟ يا زين ما اقدر، انا متاثر والله بطني. صدق ليش ما اسوي ما اذكركم؟ وخاف اتاذى. صباح النور. شرفكم تكركم يأذي لو لا لا خلينا ننزل للشجرة، هي الشجرة هنا يمنا شجرة. نعم. لا تسوي انت، هو بطيخه. ما لك علاقة بي، لا تتدخلي بحياتي. هي بطيخه. روح نفذ حكمك حبيبي، ما لك علاقة بي شو اسوي ما اسوي، لا تتدخل. جبت مفتاح حتى ما ظل برا. اسميه نجيب الشجرة، هذيك الشجرة. ترى العفو عند المقدرة يا نادين، كان ما عفاني، هو ما عفاني 10 مرات خلاني افتح الباب واسده، اطلع وادخل بالبيت. ما عفاني. وين الشجرة؟ ها؟ وين الشجرة؟ نادين خصم بطاطا، قولين؟ اقول انا يعني علي خصم بطاطا، جاي اسالك اقول لك نادين يعني هيك صارت. شو اقول انا؟ نادين خصم بطاطا، اقول انا علي؟ بطاطا. روح ثبت التليفون، ما اريد تدوخنا وياك، احنا ما لنا ذنب تدوخ. روح ثبت التليفون بمكان وافتر واحنا نشوفك تفتر بطولك. يلا. تشوفيني وين تشوفيني؟ ما لي علاقة، ثبت التليفون. حاطه بعيد حتى ما تشوفوني. وين الشجرة؟ علي ختم بطاقة. ها تقولي كذي. تمام هيك؟ لا. ها. لا. جاي لا. تشوفي ولا لا؟ اولا ليش خليت التليفون بعيد؟ ماكو اي مكان يمك قريب نشوفه؟ لا لا والله ماكو. لا تقول لا، اسمها لا، لا تحط حرف العين. ما اعرف، انا ما اعرف اقول لا. هاي مو قلتها؟ هذا مو قلتها. ثانيا خلي التليفون قريب علي، خلي اي شغله وهذا وخلي التليفون عليه لو سمحت. نفذ والله الحكم. ماكو، والله ماكو. ها شوفين؟ يلا نادين هاي خمسة. هذه خصم، هذه خصم بطاطا. لا تباوع لنا، مالك علاقة بينا. 25، يلا هاي اثنين. انا خصم بطاطا. لا تكمش الهاي بيدك، لا تكمش شو اسمه بيدك. ها؟ لا تكمش الشجرة بيدك، امشي عادي، افتر على الشجرة. هاي أربعة. قول خصم بطاطا. هاي خصم بطاطا. قول علي خصم بطاطا. شنو هاي خصم بطاطا؟ انا خصم بتيتة. انا خصم بطاطا. انا خاف العالم هسه من الشباب يجي تصورني باكر يروح منشور من هذا. شوف ربك بالمرصاد، عاقبتك الله فوزي حتى ردك العقوبة. عوف الكاميرا، ما لك علاقة بها، نفذ حكمك. انا خصم بطاطا. انا I know. خصم بتيتة. ندري بيك. انا خصم قوي. انت خصم بطاطا. قول. انا خصم اسد، اسد. تحلم. قول انا خصم بطاطا علي. انا خصم بطاطا اسد، ما حد يداهرني. والله ما حد يداهرني، بس الوقت شو اسوي؟ ما تقولي لي. انا خصم بطاطا 21. عطوني ساكته، حسبي. انا خصم بطاطا 22. انا خصم قوي بطاطا 25. انا خصم بطاطا. ايش قد صار النادين؟ صار 25 ولا لا؟ لا. قولوا والله ما صارن، بشرفكم ايش قد صارت؟ والله ما صار 25، والله ما صار 25 علي. يلا نقول ما صار. 20. أنا خصم بطاطا. علاوي خصم بطاطا مسكين. علي خصم بطاطا. علي خصم بطاطا. علي خصم بطاطا. عفوا أبدا. إذا عندي حكم بالغابة حتى ما أصعد. لا يلا راح أروح آخذ كم قس. باللحظة. آخ، آخ. نادين خذت جولة وراح تشرد. عادي عادي اخوان، مو مشكلة. يا هل كتب لك هذا التعليق؟ ليش ما ترد عليه بمصداقية؟ مو حرام عليك؟ من اللي اخذت جولة راح تشرد؟ ترى الجولات كلنا اخذتهن ترى، بس وحدة شنو انت. اخذت؟ لين اخذت شو اسمه جولات؟ هي جولة. كلنا اخذتهن انا وعاقبتك حبيبي، ووحدة طت لك اياها اثنين خطين قهرت عليك، ورجع لي ثائر طلع لي حقه منك، وعاقبتك هسه انت تفتر والله علي. كفو من عندها، كفو من هالبنية ما قصرت. علي فوق الشجرة، لا علي قرب الشجرة. أبي فوق الشجرة، أبي ظل محيرة. علي. ها. يلا اصعد، الدنيا باردة، يلا روح باي باي. يلا علي. ناخذ كم قس قبل أن نسدد نتعتهم. يلا خوش يلا. يلا قلبي مع السلامة، تصبح على خير.